خويا ربيعي، من هذا المنبر كنقول لك مبروك عليك وتستاهل وراك بطل حقيقي. غير هي كما كنعرفوا الحكام ديما حنا ما عندناش الزهر مع الحكام، normal. راه المنتخب المغربي كان غيدي كاس افريقيا باش يلعب مع تونس، ذاك الحكم ديال السينيغال دار لهم بالبلاء. اذا ها هو المغرب تقصى. راه ماشي راه المغرب كاع ما عندناش، هما حنا الحكم ما عندوش معانا، وحنا ما نعرف ان ما عندنا الزهر معهم، الله اعلم. ما فهمتش اخويا هادشي هذا. المهم خويا محمد ربيعي، من عند خوك عادل الميلودي كيقول لك تستاهل، والف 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 مبروك عليك. انت ماشي ديال البرونزيه، وانما ما عندك ما دير. هذاك الشيء ديال الله، ملي كتسمع كل شيء ديال الله عرف كل شيء ديال الله. ما عندك ما دير وما تقلقش، الحمد لله راه بلادك، راه امه، راه شعب لا قدوم ساندك اخويا ربيعي. وما زيد قدام، انت شوف، انت غير زيد قدام وما تفاناش، يعني ما توليش فنيان في العمل ديالك. قدام راك باقي صغير وراك باقي غدير شي حاجة ان شاء الله الرحمن الرحيم. ثق بيا، راه كلشي ديال الله.